مساء الخير. مساء النور. اسمي سومر عجمية من مدينة السلمية، عمري 21 سنة، طالب هندسة عمارة. جايتني مخبايا مخبايا بنسمة. بلشت غناء من عمر 8 سنين. سبق وكان لي دور كبير أهلي بموضوع الغناء، يعني هن اللي شجعوني على هذا الموضوع، هن اللي كانوا يعلموني أحفظ أغاني، هالقصص هي كلها. صعدت على أكثر من مسرح هون بأماكن حلوة بسوريا. هلا سومر إنسان كثير إنساني، كثير خلوق، كفو، وبيعامل الناس بطريقة كثير طيبة. بس معروف بالكلية إنه سومر اللي بيغني، مو سومر الطالب سنة ثالثة. شرف. عدينا يا شوق عدينا، على بر الهوى رسينا. عدينا يا شوق عدينا، على بر الهوى رسينا. ده أنا عمري معاك وهوايا هواك، عدينا يا شوق عدينا، عدينا يا شوق عدينا، على بر الهوى رسينا. ده أنا عمري معاك وهوايا هواك، عدينا يا شوق عدينا. زوق يا نسيم خطوينا خطوينا، زوق يا نسيم خطوينا، يا نجوم السما ضمينا، وخدينا بعيد وحدينا، خلينا كده على طول ماشيين، قمر امان الهوى ونعسنا، واللي شبكنا يخلصنا، واللي شبكنا يخلصنا، واللي شبكنا يخلصنا. يعطيك العافية مايسترو. برأيي في خطأ باختيار الطبقة اللي عم تغني فيها، القرار تحت، في صوت عم بيختفي، في نوتات عم تختفي. حسيت انه لسه صوتك بيفتح اكثر. اذا بتحبوا هلا فيني مثلا سمعكم شيء بدون موسيقى، شيء طربي مثلا. وانا رمشي مدى النوم، وهو عيونه تشبع نوم، روح روح يا نوم من عين حبيبي، روح يا نوم. برافو برافو. لا واضح انه متمكن. انا مع. شكرا كثير. وانا قلوب كثير. شكرا كثير. انا قول مع، بس لازم تختار غنية صح للمرحلة الجاية مشان ما تظلم حالك. اكيد. شكرا كثير. برافو. كان لي شرف كثير اني وقفت قدامكم عن جد. برافو.